طلعت طلبت وحده دكتورة، والثانية ما شو اسمها مديرية مدرسه، وعلقت وحده امها بدها اياني. وقت اجى الراديو اجت السماعة قبل على الاسطواني الى بوري. في مرة قالت له هودي ما جاعوا ما بتعملوا لنا فطور لعد يغنوا. افضل رئيس مر على سوريا شكري قرتلي. هذا بدي نسوان الدنيا كلها.